احنا عايزين بقى نركز في حته الالفاظ. ليه انا مركز معاكم في ادق الحاجات يا شباب؟ انتوا هتقعدوا مع عملاء، فما ينفعش ابقى قاعد مع عميل وبقول له والله احنا هنختار كذا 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 عشان خاطر انا اتفقت معاك على كذا. يعني احنا هنختار المنصات مثلا، انا هختار المنصه الفلانيه والفلانيه والفلانيه عشان انا وانت اتفقنا مع بعض على كده اكس، ولا شغله علشان يا فندم الاستراتيجيه والجمهور هم اللي حكموا علينا بكذا. ما ينفعش اقعد مع العميل واقول له والله حضرتك هتصرف في الشهر 100,000 ريال علشان خاطر انا بقول كده. تقول يا فندم حضرتك هتحتاج ميزانيتك التسويقيه تبقى اكس علشان خاطر استراتيجيه الجمهور بتاعتك والتارجت بتاعهم محتاج كذا، او التارجت بتاعك محتاج نوصل له بالطريقه الفلانيه، او الاستراتيجيه دي عشان نحققها بالنتائج اللي فيها محتاجين نصرف البادجت الفلانيه. اذا ولا انا ولا حضرتك ولا اي حد هو اللي بيقول البادجت التسويق كام. طب انت هتيجي تقول لي لا دي بادجت تسويق كبيره عليا، نقعد بقى ونتكلم مع بعض وهيبقى في تنازلات. هتيجي تقول لي ال 100,000 ريال دول كتار، انا مش هقدر ادفع غير 50,000 ريال. خلاص يلا بينا تعالى نظبطها ان هي تبقى 50,000 ريال، بس هيبقى في تنازلات.